بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم معايا على قناة اميرة والكروشيه. معاكم ميرفت ياقوت ادمن جروب كروشيه الاميرات. في فيديو النهاردة ان شاء الله هنشتغل مع بعض جيبة كروشيه شكلها حلو جدا وكمان سهلة جدا في شغلها. الجيبة عبارة عن تكرار لسطرين، وبعد ما بنكرر في السطور بنشتغل كنار من 4 سطور بيديها الشكل الجميل اللي انت شايفاه ده. طبعا انت تقدري تعملي الجيبة لأي سن ولأي مقاس انت عايزاه، سواء للأطفال أو للكبار. كل اللي هتحتاجيه مقاسين: مقاس دوران الوسط ومقاس طول الجيب. وكمان ممكن تشتغليها شتوي أو صيفي بتغيير نوع الخيط. لو حبيتي تشتغليها للشتاء هتشتغليها بخيوط صوف متوسطة السمك أو رفيعة، ولو حبيتي تشتغليها للصيف هتشتغليها بخيوط قطن برضو متوسطة السمك أو رفيعة. انا هنا اشتغلتها لسن يلبس من سن سنة لسن سنتين، واشتغلتها بخيط اسمه روما، والخيط ده تقليد لخيط اليز ديفا بلس. اخدت مني 140 جرام من الخيط، واشتغلتها بإبرة مقاس 2 الستانلس. طبعا انت تقدري تشتغلي بأي خيوط متوفرة عندك، سواء خيط اليز ديفا او خيط اليز كوتون جولد او اي خيوط قطن زي ما انت عايزة. كمان انت ممكن تعملي الجزء اللي في الجيبة اللي بعد الكمر ممكن تعمليه على فستان. يعني لو عملتي صدر مدور او صدر مربع واشتغلتي الجزء اللي تحت ده هيبقى معاكي فستان شكله حلو جدا. يلا بينا نبدأ مع بعض ان شاء الله في تنفيذ الجيبة. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. احنا دلوقتي هنبدأ بعمل القمر او حزام الجيبة، ودي اول خطوة معانا. فهنشتغل اول حاجة عرض القمر اللي هو العرض ده كده، تمام. والعرض ده انت هتشتغليه حسب ما انت عايزاه عريض، عايزاه اقل من كده في العرض. انا هشتغل 10 سلاسل. انت عندك هتشتغلي عدد السلاسل حسب حاجتين: حسب مقاس الجيبة سواء لطفلة او لكبيرة هتعرضي الحزام، او كمان حسب سمك الخيط. يعني لو الخيط رفيع هتزودي عدد السلاسل، ولو الخيط سميك هيبقى عدد السلاسل عندك اقل. انا هنا هشتغل 10 سلاسل. اول حاجة هعمل عقدة البداية وهشتغل 10 سلاسل، ودول عرض الحزام: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. تمام، يبقى انا اشتغلت 10 سلاسل. انت عدد السلاسل عندك حسب ما انت عايزه. السطر الأول بترتفعي سلسلة، وهتشتغلي على كل سلسلة من 10 غرزة حشو. بعد ما ارتفعتي السلسلة بتدخلي على أول سلسلة بعد اللي ارتفعتيها وبتشتغلي غرزة حشو. كده اشتغلنا غرزة حشو: 2 3 4 5 6 7 8 9 10. يبقى انت بتعملي ايه؟ بتشتغلي عدد السلاسل وبتشتغلي على كل سلسلة منهم غرزة حشو. ده كده السطر الأول. السطر التاني بترتفعي سلسلة وهتشتغلي برضو على كل غرزة حشو غرزة حشو، بس هتشتغلي على الطرف الخلفي. يعني بتلفي الشغل كده وانت عندك غرزة الحشو ليها طرفين: طرف قدام اسمه الطرف الأمامي، وطرف ورا اللي هو الطرف الخلفي. فانت بتدخلي على الطرف الخلفي زي ما انت شايفة كده. احنا ارتفعنا السلسلة، بتدخلي على أول غرزة حشو بعدها. تدخلي على الطرف الخلفي وتشتغلي غرزة حشو على الطرف الخلفي لغرزة الحشو اللي بعدها، وبتشتغلي غرزة حشو. كده اشتغلنا 2. هتدخلي كده وتشتغلي كده 3 4 5 6 7 8 9 10. والعشرة دي بتبقى متدرية زي ما انت شايفة كده ورا الشغل، فانت تبقي بتعدي كده الافضل وانت شغالة عشان تفضل عدد الغرز ثابتة معاكي لحد اخر سطر. احنا كده اشتغلنا 10 غرز حشو. على كل غرزة حشو اشتغلت غرزة حشو على الطرف الخلفي، والشغل على الطرف الخلفي بيديكي شكل حلو، وكمان بيدينا شكل الاستك كده عشان بيمط معانا في اللبس وما يبقاش ماسك. وهو ده السطر اللي بيفضل يتكرر معاكي، ان انت بترتفعي سلسلة وبتدخلي على اول غرزة حشو عندك على الطرف الخلفي، وتبقي واخدة بالك كده وتعدي وانت شغالة، عشان ساعات بننسى اول غرزة واخر غرزة عشان مش بيبقوا باينين قوي. تدخلي كده وتشتغلي غرزة حشو على الطرف الخلفي. انت كل ما بتلفي بتشتغلي على الطرف الخلفي، يعني هو السطر بيفضل يتكرر معاكي. كل ما تلفي تشتغلي على الطرف الخلفي، وتبقي بتعدي كده وانت شغالة عدد الغرز
عشان ما تنقص معاكي غرزة لا في اول السطر ولا في اخر السطر. وزي ما انت شايفة كده عاملة شكل جميل. تمام. اخر غرزة دي زي ما انت شايفة كده بتبقى متدارية، بتدخلي لها كده ورا وبتشتغلي عليها غرزة حشو، وهو ده السطر اللي بيفضل يتكرر معاكي، اللي هو بتشتغلي على كل غرزة حشو اشتغلتيها بتشتغلي غرزة حشو على الطرف الخلفي. احنا عندنا الغرزة في الجيبة تكرار ل10 سلاسل او تكرار ل10 سطور او تكرار ل10 اعمدة حسب ما انت هتشتغليها. فاحنا هنا هنشتغلها على سطور، يعني لما هنيجي نقفل هنقفل وبعد كده بنشتغل في الدايرة على السطور. فانت لما هتيجي تكرري هتكرري السطر ده، ولما هتوصلي للطول اللي انت عايزاه المقاس دوران الوسط يكون عدد السطور يقبل القسمة على 10، يعني 100 110 120 130 كده. تمام. عشان الغرزة عندنا هنشتغلها على 10 سطور. اما لو انت اشتغلتيها الغرزة مثلا بعد ما اشتغلتي صدر فستان مربع وعايزة تشتغليها، فبرضه بتبقي عاملة حسابك ان الدوران عندك يكون يقبل القسمة على 10 سواء سلاسل او اعمدة. فانت دلوقتي هتفضلي تكرري في السطر ده لحد ما توصلي لمقاس دوران الوسط اللي انت عايزاه ويكون عدد السطور يقبل القسمة على 10. هتكرري كده وحاجة اكمل معاكي. بعد ما كررتي السطر ووصلتي لمقاس دوران الوسط اللي انت عايزاه ويكون عندك عدد السطور يقبل القسمة على 10، بنتني الشغل كده. تمام. عشان نقفل ونشتغل في الدقيق بالشكل ده. انا هنا اشتغلت 100 سطر، يعني الغرزة عندي هتتكرر 10 مرات عشان المقاس ده لطفلة صغيرة. اول حاجة انت بتتني الشغل بالطريقة دي. تمام. وبتدخلي كده ما بين سلسلة الارتفاع واول غرزة حشو اشتغلتيها، وبتسحبي الخيط من على الجنب التاني، بتاخدي اللفة كده تسحبيها. تمام. وكده احنا ثبتناهم في بعض. هتاخدي لفة على الابرة كأنك ارتفعتي سلسلة وهتلفي الشغل، واحنا هنا هنقفل بغرز الحشو. فهتدخلي كده على اول غرزة حشو عندك وعلى اول غرزة حشو قدامها في الناحية التانية وتشتغلي غرزة حشو. تدخلي على تاني غرزة حشو وتاني غرزة حشو في الناحية التانية وتشتغلي غرزة حشو، تالت غرزة حشو وتالت غرزة حشو قدامها بالظبط كده. تمام. وزي ما انت شايفة كده الجزء كده بيتقفل عشان يبقى معانا دوران. وهتفضلي كده تدخلي جوه غرزة الحشو وجوه غرزة الحشو اللي قدامها بالظبط عشان ما يطلعش الشغل عندك زايد غرزة حشو من على الطرف. تمام. بتقفلي بنفس الطريقة كده، هتكرري كده لحد ما توصلي لاخر غرزة حشو. بعد ما كررتي ووصلتي لاخر غرزة حشو بتدخلي كده على اخر غرزة حشو واخر غرزة حشو قدامها في الناحية التانية، وبتسحبي كده وبتعملي غرزة حشو كده. انت قفلتي اخر غرزة في بعض. تمام. زي ما انت شايفة كده. بعد ما قفلتي بالطريقة اللي انت شايفاها دي هتقلبي الشغل، يعني عشان بقى يبقى الشغل وشه عندنا فهتقلبي الشغل بالطريقة دي. تمام. وده كده هيبقى الشغل من جوه عندك غرز الحشو كده من جوه. تمام. وده كده زي ما انت شايفة اتقفل معايا. بعد ما قفلنا جزئين مع بعض خلاص هنبدأ نشتغل في الداير كله بغرز الحشو. فانت اول حاجة بترفعي اللفة كده حاجة بسيطة وهتدخلي الابرة على اول سطر عندك وبتسحبي منها اللفة وهتعملي سلسلة، هتشتغلي سلسلة. تمام. واحنا دلوقتي هنشتغل على بداية كل سطر ونهاية كل سطر بغرز الحشو، يعني هنشتغل على كل سطر غرزة حشو. فانت هتدخلي كده على اول سطر عندك وتشتغلي غرزة حشو. هتدخلي بعد كده على تاني سطر وتشتغلي غرزة حشو، وانت كده بتبقي واخده بقى معاكي خيط البداية تحت الشغل عشان تقفليه بالمرة. عندك اهي بداية السطر هتشتغلي جواها غرزة حشو. السطر اللي بعده بتشتغلي غرزة حشو. السطر اللي بعده بتشتغلي غرزة حشو. بتفضلي تكرري بالطريقة دي كده غرزة حشو على كل سطر. هتمشي الداير كله كده فهيبقى عندك عدد الغرز بتاع غرز الحشو نفس عدد السطور. تمام. تفضلي تكرري كده جوه كل سطر بتشتغلي غرزة حشو. هتكرري كده لحد اخر السطر على كل سطر هتشتغلي غرزة حشو.
بعد ما كررتي واشتغلتي على كل سطر غرزة حشو، وبكده بقى عندك عدد غرز الحشو هو عدد السطور. هتدخلي ما بين سلسلة الارتفاع وبين أول غرزة حشو اشتغلتيها وبتقفلي بمنزلقة، وده كده الشكل عندك. السطر التاني بترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3، ودول كده بنعتبرهم عمود اشتغلناه على أول غرزة حشو، وهتشتغلي على تاني غرزة حشو عمود. يبقى احنا كده يعتبر اشتغلنا عمودين على كل غرزة حشو عمود. هتشتغلي سلسلة وبتسيبي غرزة حشو وبتشتغلي عمودين على كل غرزة حشو عمود، 1 وعلى غرزة الحشو اللي بعدها التاني. يبقى احنا كده اشتغلنا عمودين سلسلة وسيبنا غرزة حشو واشتغلنا عمودين. تشتغلي بعد كده سلسلتين، 1 2، وبتسيبي غرزتين حشو، 1 2، وعلى التالتة بتشتغلي عمود وسلسلتين، وبتسيبي غرزتين حشو، على التالتة بتبدأي تكرري وبتشتغلي عمودين على كل غرزة حشو عمود. وهو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي، وهو ده اللي بيعمل معانا 10 سطور، اللي هو عبارة عن عمودين سلسلة عمودين سلسلتين عمود سلسلتين. يبقى انت هتكرري من اول العمودين. بعد ما اشتغلتي على كل غرزة حشو عمود بتشتغلي سلسلة وبتسيبي غرزة حشو وبتشتغلي عمودين على كل غرزة حشو عمود. بعد كده بتشتغلي سلسلتين وبتسيبي غرزتين حشو، على التالتة بتشتغلي عمود وسلسلتين وبتسيبي غرزتين حشو وبتبدأي تكرري. بتشتغلي على كل غرزة حشو عمود، بيبقى عندك عمودين، وبتكرري اللي احنا اشتغلناه اللي هو من اول العمودين لحد السلسلتين. هتكرري كده لحد اخر السطر. اخر السطر بعد ما اشتغلتي السلسلتين هيبقى عندك فاضل غرزتين حشو. هتدخلي على تالت سلسلة من سلاسل ارتفاع اللي بنعتبرها عمود وبتقفلي بمنزلقة، وده كده شكل السطر عندك. السطر التاني هنرتفع 3 سلاسل، 1 2 3، وكده يعتبر اشتغلنا على اول عمود عمود. هنشتغل على تاني عمود عمود، يبقى احنا كده اشتغلنا عمودين على كل عمود عمود. هتشتغلي بعد كده سلسلة وهتشتغلي عمودين على كل عمود عمود، 1 2. بعد كده بتشتغلي سلسلتين وبتشتغلي على العمود عمود سلسلة عمود. تدخلي كده على العمود تشتغلي عليه عمود وسلسلة وعمود وسلسلتين، وهو ده الجزء اللي بيتكرر معانا. يبقى انت لما هتكرري هتشتغلي على كل عمود عمود، 1 2 وسلسلة، وبتشتغلي على العمودين رقم 2 على كل عمود عمود، وبتشتغلي سلسلتين، وعلى العمود بتشتغلي عمود وسلسلة وعمود. هتشتغلي بعد كده سلسلتين وبتكرري. بتشتغلي بعد كده بنفس الطريقة من اول العمودين لحد السلسلتين. هتكرري كده لحد اخر السطر. بعد ما كررتي واشتغلتي اخر السطر السلسلتين هتدخلي على تالت سلسلة من سلاسل ارتفاع وبتقفلي بمنزلقة. السطر الرابع بعد ما اشتغلنا البداية في الدوران هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وهتشتغلي على العمود عمود. يبقى كده اشتغلنا عمودين على العمودين. بتشتغلي سلسلة وبتشتغلي برضو على العمودين على كل عمود عمود. تمام. وانت الجزء ده اللي هو عبارة عن عمودين سلسلة عمودين ثابت معاكي لحد ما هنبتدي نشتغل كنار في الجيبة. تمام. هنا بقى هيقل معانا عدد السلاسل وهتبقى سلسلة واحدة بس. وانت هنا عندك عمود سلسلة عمود. هتشتغلي على اول عمود 3 اعمدة، 1 2 3. على نفس العمود كده اشتغلتي 3 اعمدة. تمام. جوه السلسلة هتشتغلي عمود، وعلى تاني عمود برضو بتشتغلي 3 اعمدة، 1 2 3 وسلسلة، وده هو الجزء عندك. تمام. يبقى انت اشتغلتي على العمود الاول 3 اعمدة، وعلى السلسلة عمود، وعلى العمود التاني 3 اعمدة، وبعد كده سلسلة. يبقى هو ده بقى الجزء اللي بيتكرر معاكي، ان انت بتشتغلي على العمودين على كل عمود عمود. تمام.
وبتشتغلي سلسلة، وعلى العمودين رقم 2 بتشتغلي على كل عمود عمود، والجزء ده زي ما بقولك ثابت معاكي كده لحد ما هنبتدي نشتغل الكنار في الجيبة. بعد كده بتشتغلي سلسلة وعندك عمود، سلسلة، عمود، بتشتغلي على اول عمود من العمودين 3 اعمدة، 1 2 3، وبتشتغلي جوه السلسلة عمود، وعلى تاني عمود بتشتغلي برضو 3 اعمدة، 1 2 3، والفرق هنا بقى سلسلة. تمام، يبقى الجزء اللي بيتكرر معاكي من اول عمود من العمودين لحد السلسلة هتكرري كده لحد اخر السطر. بعد ما وصلتي لاخر السطر وبعد ما اشتغلتي ال3 اعمدة على العمود اشتغلتي السلسلة، هتدخلي على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع وبتقفلي بمنزلقة. تمام، وده كده هيبقى شكل السطر عندك. السطر الخامس هترتفعي 3 سلاسل، ودول بنعتبرهم عمود اشتغلناه على اول عمود، وهتشتغلي على تاني عمود عمود وبعده سلسلة، وعلى كل عمود من العمودين بتشتغلي عمود، 1 2. وزي ما بقولك الجزء ده ثابت معاكي لحد ما بتبدأ الكنار، ان انت بتشتغلي عمودين سلسلة عمودين. هنا بقى بتشتغلي سلسلة، وانت هنا عندك 3 اعمدة اشتغلناهم على العمود، هتشتغلي على كل عمود من ال3 عمود، 1 على العمود اللي بعده كده 2، وعلى اللي بعده كده 3. على العمود اللي اشتغلناه جوه السلسلة بتشتغلي عليه عمود وسلسلة وعمود، وبترجعي تاني تشتغلي على ال3 اعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3 وسلسلة. وهو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي. تمام، ان انت بتشتغلي الجزء اللي هو ثابت معاكي ده اللي هو عبارة عن عمودين، 1 2 وسلسلة وعمودين، على كل عمود بتشتغلي عمود. تمام، بعد كده بتشتغلي سلسلة وعندك 3 أعمدة، بتشتغلي على كل عمود عمود، 1 2 3. العمود اللي في النص بتشتغلي اللي هو الرابع اللي اشتغلناه على السلسلة، بتشتغلي عليه عمود سلسلة عمود، وبتشتغلي على ال3 أعمدة رقم 2 على كل عمود عمود، 1 2 3 وسلسلة، وبتكرري. يبقى الجزء اللي بتكرريه من اول العمودين لحد السلسلة هتكرري كده لحد اخر السطر. اخر السطر بعد ما اشتغلتي السلسلة هتقفلي بمنزلقة على دائرة سلسلة من سلاسل الارتفاع، وده كده شكل السطر عندك. السطر السادس بترتفعي في اول السطر 3 سلاسل بنعتبرهم عمود اشتغلناه على العمود، وبتشتغلي عمود على تاني عمود وسلسلة، وبتشتغلي على العمودين على كل عمود عمود، وده جزء ثابت معاكي. بعد كده بتشتغلي سلسلة. تمام، احنا هنا عندنا 3 أعمدة اشتغلناهم على ال3 أعمدة، هنجمعهم مع بعض بغرزة كلاستر اللي هي اسمها كلاستر او عنقود او حموصة من 3 أعمدة. هتدخلي كده على اول عمود تشتغلي العمود، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة على الإبرة، وعلى التاني تاخدي لفتين وتسيبي لفة على الإبرة، وعلى التالت تاخدي لفتين وتسيبي لفة على الإبرة، وبعد كده بتاخدي ال4 لفات مع بعض كده انت جمعتيهم مع بعض بغرزة كلاستر. بعد كده بتشتغلي سلسلة. تمام، وعندك العمودين اللي هما كان عمود سلسلة عمود، بتروحي على اول عمود تشتغلي عليه 3 أعمدة، 1 2 3، وجوه السلسلة بتشتغلي عمود، وعلى العمود بتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. بعد كده بتشتغلي سلسلة زي ما اشتغلتي بعد غرزة الكلاستر سلسلة. هنا برضو في غرزة كلاستر من 3 أعمدة، فاشتغلتي السلسلة هتشتغلي على ال3 أعمدة غرزة كلاستر من 3 أعمدة، بتاخدي من كل عمود كده لفتين وتسيبي منه لفة على الإبرة، وبيبقى عندك 4 لفات، بتاخدي ال4 مع بعض وبتشتغلي السلسلة اللي هي الفرق ما بين الجزء والجزء اللي بعده. وهو ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي. تمام، اللي بيتكرر معاكي ان انتي بتشتغلي على العمودين عمودين، على كل عمود عمود وسلسلة، وعلى العمودين اللي بعدهم بتشتغلي عمودين على كل عمود عمود
وسلسلة. تمام. عندك 3 أعمدة بتشتغلي عليهم غرزة كلاستر من 3 أعمدة، بتاخدي من كل عمود كده لفتين وتسيبي لفة على الإبرة، وبتاخدي ال4 لفات على الإبرة مع بعض كده بسحبة واحدة، وبتشتغلي بعدهم سلسلة. عندك هنا عمود سلسلة عمود، بتشتغلي على أول عمود 3 أعمدة، 1 2 3. جوه السلسلة بتشتغلي عمود، وعلى تاني عمود بتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. تمام. وسلسلة، متنسيش السلسلة اللي قبل اللي بعد غرزة الكلاستر، والسلسلة اللي قبل غرزة الكلاستر اللي بعدها، والتلات أعمدة اللي بعد كده بتشتغلي عليهم غرزة الكلاستر اللي من 3 أعمدة على كل عمود عمود والسلسلة. تمام. وبتكرر، يبقى الجزء اللي بيتكرر عندك من أول العمودين لحد السلسلة. آخر السطر بعد ما اشتغلتي غرزة الكلاستر واشتغلتي السلسلة، هتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، وده كده شكل السطر السادس. احنا دلوقتي هنشتغل سطرين، والسطرين دول هما اللي هيفضلوا يتكرروا معاكي، وبعد كده بنشتغل كنار عبارة عن 4 سطور. تمام. فانتي السطر الاول في التكرار اللي هو السطر السابع بترتفعي 3 سلاسل، دول بنعتبرهم عمود اشتغلناهم على اول عمود، وبتشتغلي عمود على تاني عمود، يبقى كده يعتبر اشتغلنا عمودين. هتشتغلي سلسلة وبتشتغلي عمودين على كل عمود عمود، وده جزء ثابت معانا. بعد كده بتشتغلي سلسلتين، يعني زاد معاكي سلسلة عن السطر اللي تحت، وبتسيبي السلسلة وغرزة الكلاستر والسلسلة، وعندك 3 أعمدة بتشتغلي على كل عمود من ال3 عمود، 1 2 3. بعد ال3 أعمدة بتشتغلي سلسلة، وبتدخلي على العمود اللي كنا شغالينه جوه السلسلة، بتشتغلي عليه عمود سلسلة عمود وسلسلة. بعد كده عندك 3 أعمدة بتشتغلي على كل عمود من ال3 عمود، 1 2 3. وبتشتغلي بعد كده سلسلتين، وبتبدأي التكرار، بتشتغلي على كل عمود من ال2 عمود وسلسلة وعمودين، وبتكرر. يبقى الجزء ده هيتكرر معاكي، وهو ده أول سطر عندك في التكرار من أول العمودين لحد السلسلتين، هتكرري كده لحد آخر السطر. بعد ما كررتي ووصلتي لآخر السطر واشتغلتي السلسلتين، هتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، وده كده شكل السطر السابع وأول سطر معانا في التكرار. السطر الثامن وهو تاني سطر عندنا في التكرار. أول حاجة بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وبتشتغلي العمود، يبقى كده يعتبر اشتغلنا عمودين. هتشتغلي سلسلة وبتشتغلي عمودين على كل عمود عمود. هتشتغلي بعد كده سلسلتين، وهنا بنشتغل غرزة كلاستر من 3 أعمدة على أول 3 أعمدة، يعني زي ما اشتغلنا تحت كده. هتشتغلي غرزة كلاستر من 3 أعمدة على كل عمود، بتشتغلي عمود تاخدي منه لفتين، وبتسيبي لفة على الإبرة، بيبقى عندك 4 لفات، بتاخدي ال4 لفات مع بعض، وهتشتغلي بعد غرزة الكلاستر سلسلة. وهنا عندك عمود سلسلة عمود، بتشتغلي على أول عمود 3 أعمدة، 1 2 3. وجوه السلسلة بتشتغلي عمود، وعلى العمود بتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. يعني الجزء ده كده بقى عندك فيه 7 أعمدة. هتشتغلي بعد كده سلسلة، وبتشتغلي غرزة كلاستر على 3 أعمدة، على كل عمود بتشتغلي عمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وبتاخدي كده ال4 لفات مع بعض، وبتشتغلي بعد كده سلسلتين. تمام. وهو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي. بعد ما بتشتغلي السلسلتين بتبدأي تكرري في الجزء اللي هو عبارة عن عمودين سلسلة عمودين. تمام. يبقى انت كده هتكرري من اول العمودين لحد السلسلتين لحد اخر السطر. اخر السطر بعد ما اشتغلتي السلسلتين هتدخلي على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، وبتقفليه بمنزلقة، وده كده شكل السطر الثامن عندك وتاني سطر في التكرار.
احنا كده اشتغلنا السطر السابع والسطر الثامن، وهم دول السطرين اللي هتفضلي تكرري فيهم. وبعد كده هنيجي نشتغل مع بعض كنار من 4 سطور، يعني قيمته حوالي 5 سنتي. فانت هتفضلي تكرري في السطرين دول لحد ما بتوصلي للطول اللي انت عايزاه، وبتبقي عامله حسابك ان احنا لسه هنشتغل كنار طوله 5 سنتي، يعني بتطرحي من الطول اللي انت عايزاه 5 سنتي. ولما بتفضلي تكرري في السطور، اخر السطر بتنهي بيه، وبعدين بعده هنشتغل الكنار. هو تكرارك للسطر الأول اللي هو كان عبارة عن عمودين سلسلة، عمودين سلسلتين، 3 أعمدة، سلسلة عمود، سلسلة عمود، سلسلة، 3 أعمدة، سلسلتين. السطر ده اللي هو أول سطر في التكرار هو هيكون آخر سطر هتشتغليه، وبعد كده هنيجي نشتغل مع بعض الكنار. فانت هتكرري السطرين دول وهنرجع نكمل مع بعض. انا كده كررت السطرين لحد ما وصلت للطول اللي انا عايزاه، ولسه في 4 سطور هنشتغلهم مع بعض. انت برضو هتكرري السطرين لحد ما بتوصلي للطول اللي انت عايزاه، وتبقي عامله حسابك ان لسه في حوالي 4 أو 5 سنتي هما قيمه ال4 سطور بتوع الكنار. احنا دلوقتي هنشتغل اول سطر من الكنار. انت كررتي خلاص السطرين ووصلتي للطول اللي انت عايزاه، ومنقصه حوالي 5 سنتي منه، تمام، اللي هم قيمه الاربع سطور اللي هنشتغلهم دلوقتي. واخر سطر انت اشتغلتيه في تكرار السطرين هو تكرار السطر الاول اللي هو عباره عن 3 اعمده، سلسله عمود، سلسله عمود، سلسله، 3 اعمده، تمام كده. اول سطر في الكنار انا هشتغل معاكي جزء، والجزء ده هيتكرر معاكي لحد اخر السطر. اول حاجه هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود اشتغلنا على العمود الاول، وهتشتغلي عمود على تاني عمود، يبقى احنا كده اشتغلنا عمودين على كل عمود عمود. هتشتغلي سلسله، وهنا هتدخلي جوه السلسله تشتغلي جواها عمودين، 1 2 وسلسله. وعلى تاني عمودين هتشتغلي على كل عمود عمود. تدخلي كده تشتغلي على العمود الاول عمود، وعلى تاني عمود عمود. احنا كان عندنا تحت 2 من العمودين ما بينهم سلسلة، هنا بقى عندنا 3 من العمودين ما بينهم سلسلة، فبقى عندنا 2 من السلسلتين و3 من العمودين. هتشتغلي بعد كده سلسلتين، 1 2. وهنا هنشتغل غرزة كلاستر من 3 أعمدة على 3 أعمدة زي ما كنا شغالين تحت كده. هتشتغلي غرزة كلاستر، بتشتغلي على كل عمود عمود، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، بيبقى عندك 4 لفات على الإبرة، بتاخدي ال4 لفات مع بعض. يبقى احنا بعد تالت عمودين اشتغلنا سلسلتين واشتغلنا غرزة كلاستر من 3 أعمدة على 3 أعمدة. هتشتغلي بعد غرزة الكلاستر 3 سلاسل، 1 2 3. يبقى هنا الشغل بقى 3 سلاسل، وبتدخلي جوه السلسلة اللي ما بين العمودين، يعني بتسيبي السلسلة والعمود الأول وبتدخلي جوه السلسلة اللي ما بين العمودين. هتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3 وثلاث سلاسل، 1 2 3. وهتشتغلي غرزة كلاستر على ال3 أعمدة. هتدخلي كده على كل عمود تشتغلي عليه عمود، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وبعدين بتاخدي ال4 لفات مع بعض كده بسحبة واحدة. فانت هنا اللي اتغير عندك ان بعد ما كان بيبقى عندك 7 أعمدة بقوا 3، قبلهم في 3 سلاسل وبعدهم 3 سلاسل. بعد غرزة الكلاستر بتشتغلي سلسلتين، تمام، يعني الفرق ما بين الجزء والجزء اللي بعده بتشتغلي سلسلتين. وعلى اول عمود بتبداي بقى تكرري ان انت بتشتغلي على العمودين الرقم 1 عمودين، وجوه السلسله بعد ما بتشتغلي السلسله بتشتغلي عمودين، وبتكرري كده، بتكرري من اول عمودين رقم 1 لحد السلسلتين، هتكرري لحد اخر السطر. اخر السطر بعد ما اشتغلتي غرزة الكلاستر واشتغلتي السلسلتين بتقفلي بمنطلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. وده كده شكل السطر الاول من الكنار. السطر التاني من الكنار احنا عندنا هنا 3 من العمودين، هنرتفع 3 سلاسل وبنشتغل عمود على تاني عمود، وبكده يبقى اشتغلنا على اول عمودين على كل عمود عمود. هتشتغلي سلسلة، وعلى تاني عمودين هتشتغلي على اول عمود منهم عمودين، 1 2. وعلى التاني هتشتغلي 4 أعمدة، 1 2 3 4. يبقى احنا كده اشتغلنا على تاني عمودين 6 أعمدة، 2 على الأول و4 على التاني. بتشتغلي بعد كده سلسلة، وعلى تالت عمودين هتشتغلي على كل عمود عمود، يعني هيفضلوا عمودين برضه، 1 2. هتشتغلي سلسلتين
وهنا هتسيبي السلسلتين وغرزة الكلاستر وهتدخلي جوه ال3 سلاسل تشتغلي غرزة حشو، بعدهم بتشتغلي 3 سلاسل 1 2 3 بعد غرزة الحشو بتشتغلي 3 سلاسل، وعلى ال3 أعمدة هنشتغل غرزة كلاستر من 3 أعمدة. أول عمود منها على أول عمود بناخد منه لفتين ونسيب لفة، وتاني عمود على التاني بنسيب منه لفة، وتالت عمود على التالت بنسيب منه لفة، وبعد كده بناخد ال4 لفات مع بعض كده. فده كده الشكل عندك. وهتشتغلي بعد غرزة الكلاستر 3 سلاسل 1 2 3 وتدخلي جوه ال3 سلاسل اللي ما بين ال3 أعمدة وغرزة الكلاستر تعملي غرزة حشو. ده كده الشكل عندك. بعد كده بقى بتشتغلي سلسلتين وبنكرر، بنروح على العمودين نشتغل على كل عمود عمود وسلسلة، وبتشتغلي ال6 أعمدة على تاني عمودين بنفس الطريقة، وبتكرري اللي بيتكرر معاكي من أول العمودين رقم 1 لحد السلسلتين، بتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر بعد ما اشتغلتي غرزة الحشو واشتغلتي السلسلتين هتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. وده كده شكل السطر التاني من القناع. السطر التالت في القنار هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وهتشتغلي على تاني عمود عمود، فكده اشتغلتي عمودين على كل عمود عمود. هتشتغلي سلسلتين، واحنا هنا عندنا على تاني عمودين اشتغلنا 6 أعمدة. على أول عمودين منهم هتشتغلي غرزة كلاستر من عمودين. هتدخلي كده على أول عمود تشتغلي عمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وتاني عمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وبتاخدي ال3 لفات مع بعض، فكده انت اختصرتيهم لعمود واحد. تمام. هتشتغلي بعد كده سلسلة. انت كده اشتغلتي على العمود الأول والتاني، على التالت بتشتغلي 3 أعمدة 1 2 3. على التالت اشتغلتي 3 أعمدة، على الرابع تشتغلي برضو 3 أعمدة 1 2 3. يبقى احنا كده اشتغلنا على العمودين التالت والرابع اشتغلنا عليهم 6 أعمدة. هتشتغلي سلسلة، وعلى العمودين الخامس والسادس هتشتغلي غرزة كلاستر من عمودين. اشتغلي كده العمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، بقى عندك 3 لفات بتاخدي ال3 مع بعض كده، فبقى عندك غرزة كلاستر على ال6 أعمدة. أولهم عندك غرزة كلاستر من عمودين، وبعدين سلسلة، وبعدين 6 أعمدة سلسلة غرزة كلاستر من عمودين. هتشتغلي بعد كده سلسلتين 1 2، وعلى العمودين بتشتغلي على كل عمود عمود. وده الجزء عندك اللي كان عندك عبارة عن عمودين سلسلة عمودين كبر معانا وبقى بالشكل ده. تمام. هتشتغلي بعد كده سلسلتين 1 2، وبتسيبي السلاسل وغرز الحشو وتروحي على غرزة الكلاستر كده مطرح ما قفلتي ال3 أعمدة مع بعض، وبتشتغلي غرزة حشو وسلسلتين، وبتبدأي تكرري بتسيبي السلاسل وغرزة الحشو، وبتروحي بقى على بداية العمودين زي ما اشتغلنا كده، بتشتغلي على أول عمودين على كل عمود عمود، وبتشتغلي بعد كده سلسلتين، وبتشتغلي بنفس الطريقة كده. تمام. من أول العمودين لحد السلسلتين، هو ده الجزء اللي هيكرر معاكي لحد آخر السطر. آخر السطر بعد ما اشتغلتي سلسلتين هتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. وده كده شكل السطر التالت في القناع. السطر الرابع في القنار، وده اخر سطر معانا في الجيبة واخر سطر في القنار. تمام. احنا هنا هنشتغل العمودين وغرزة الحشو، والعمودين هنشتغلهم مع بعض وهنجمعهم مع بعض بالطريقة اللي هتشوفيها لما هنيجي نكمل الجزء. اما في الاول هترتفعي سلسلتين. تمام. وهتشتغلي عمود على تاني عمود. يبقى انت اول السطر بترتفعي سلسلتين وبتشتغلي عمود على تاني عمود، وبتشتغلي 3 سلاسل 1 2 3. تمام. الجزء هيبدأ معاكي من اول ما هشتغل معاكي دلوقتي. هتشتغلي على العمود اللي هو كان غرزة كلاستر وبقى معانا عمود، هتشتغلي عليه عمود. تمام. يبقى الشغل عندك اوله هيبدأ التكرار من اول ما هتشتغلي عمود على غرزة الكلاستر اللي من عمودين اللي في السطر اللي تحت. تشتغلي بعد كده سلسلتين. انت هنا عندك 6 أعمدة. تمام. هنشتغل على كل عمود عمودين بس، هنشتغل بغرزة البيكو عشان تدي شكل حلو لنهاية طرف الجيبة. تمام. فانت على اول عمود بتشتغلي عمودين 1،
والاول ده بتشتغلي عليه غرزة بيكو من 3 سلاسل، يعني بتشتغلي 3 سلاسل وبتدخلي كده على طرفين العمود وتسحبي اللفة وتعديها من اللفة اللي على الابرة بمنزلقة. الدايرة الصغيرة دي اسمها غرزة بيكو. يبقى على اول عمود من الستة اشتغلنا عمود عليه غرزة بيكو، وهتشتغلي كمان عمود. يبقى اشتغلنا على اول عمود عمودين، اول عمود منهم عليه غرزة بيكو. على تاني عمود من الستة بتشتغلي عمودين معلهمش بيكو، 1 2، فكده بقى عندك 4 أعمدة. على العمود التالت بتشتغلي عمودين، اول عمود منهم عليه غرزة بيكو، بتشتغلي كده عمود وبتشتغلي عليه غرزة بيكو من 3 سلاسل، فبتشتغلي ال3 سلاسل وبتدخلي على طرفين اللفتين بتوع العمود كده، تسحبي اللفة وتعديها من اللفة اللي على الإبرة بمنزلقة. هترجعي تاني تشتغلي عليه عمود. يبقى احنا كده اشتغلنا على تالت عمود عمودين، اول عمود منهم عليه غرزة بيكو. على الرابع بتشتغلي عمودين معلهمش بيكو، 1 2. الخامس بتشتغلي عمودين، اول عمود منهم عليه غرزة بيكو. اشتغلتي عمود كده هتشتغلي عليه غرزة بيكو من 3 سلاسل، تدخلي كده على طرفين العمود وتسحبي اللفة، بتعديها من اللفة اللي على الإبرة بمنزلقة، وترجعي تشتغلي تاني عمود معلهوش بيكو. هتشتغلي بعد كده على سادس عمود عمودين، 1 2. تاني عمود منهم بتشتغلي عليه غرزة بيكو عشان يبقى عندنا اول عمود عليه غرزة بيكو واخر عمود عليه غرزة بيكو. فبتشتغلي كده على اخر عمود اللي هو السادس عمودين، تاني عمود منهم عليه غرزة بيكو من 3 سلاسل، فكده بقى عندك 1 2 3 4 من غرز البيكو. تشتغلي بعد كده سلسلتين، 1 2. وعلى غرزة الكلاستر اللي هي بنعتبرها دلوقتي عمود بتشتغلي عمود زي ما اشتغلتي قبلها كده، تمام. هتشتغلي بعد العمود 3 سلاسل، 1 2 3. والجزء ده بقى هيتجمع معاكي بالطريقة اللي هتشوفيها. هتشتغلي على اول عمود عمود، على تاني عمود هتشتغلي غرزة كلاستر من 3 أعمدة، اول عمود منها على تاني عمود، وتاني عمود على غرزة الحشو، وتالت عمود على اول عمود في الجزء اللي بعده، تمام. فهتدخلي كده على تاني عمود تشتغلي عمود، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وعلى غرزة الحشو تشتغلي عمود، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وعلى اول عمود في الجزء الجديد اللي بعده، تمام، بتشتغلي عمود، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وبعدين بتاخدي ال4 لفات مع بعض. يبقى انت اشتغلتي غرزة كلاستر من 3 أعمدة، اول عمود منها على التاني، وتاني عمود على غرزة الحشو، وتالت عمود على اول عمود في الجزء اللي بعده، تمام. بعد كده بتشتغلي على العمود التاني عمود و3 سلاسل، 1 2 3، وده كده الشكل عندك في النص، تمام. بعد كده بقى بتبدأي تكرري. بعد ما اشتغلتي 3 سلاسل بتشتغلي عمود على غرزة الكلاستر وسلسلتين، وبتشتغلي بقى على كل عمود عمودين، اول عمود منهم هنا عليه غرزة بيكو، يعني الجزء اللي بيتكرر معاكي هيتكرر من اول العمود، تمام، لحد ال3 سلاسل. هتكرري كده بنفس الطريقة لحد اخر السطر، ده كده اللي هيتكرر. اخر السطر بعد ما كررتي واشتغلتي عمود على غرزة الكلاستر هتشتغلي 3 سلاسل، وهنكمل الجزء اللي هو كنا بدأناه في اول السطر. هتشتغلي على اول عمود من الاتنين عمود، وهتشتغلي غرزة كلاستر من 3 أعمدة، اول عمود منها على تاني عمود، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وتاني عمود منها على غرزة الحشو، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وتالت عمود منها بتدخلي كده على اول عمود عندك، تمام، وبتقفلي كده بمنزلق، تمام. وكده احنا قفلنا خلاص الجزء ده، وخلص معانا كمان السطر، خلصت معانا الجيبة. فهتاخدي لفة على الإبرة وهتسحبي الخيط وبتقصي. بعد ما قصيتي الخيط بتدخلي كده بإبرة التقفيل، تمام، وبتعدي الخيط وبتثبتيه كويس بالطريقة دي، وبتلفي الشغل وبتدخلي تحت الأعمدة، بتقفلي الخيط بالطريقة اللي انت شايفاها دي، تدخلي تحت الأعمدة كده، تمام. ولو حبيتي تثبتيها اكتر من كده بتثبتيها كويس بإبرة التقفيل. ده كده شكل الجيبة بعد ما خلصت، وزي ما انت شايفة شكلها حلو وكمان سهلة جدا في شغلها. انا كده خلصت معاكم فيديو الجيبة، ان شاء الله نتقابل في فيديو جديد، ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.